تعاني من السعال ولا تشكو من أي أعراض تنفسية؟ قد تكون هذه هي الأسباب. أولاً، التهاب المعدة، ويسبب العديد من الأعراض المختلفة منها السعال. ثانياً، ارتجاع المريء، فهو يسبب الحموضة وألم الصدر والتهاب الحلق والسعال. ثالثاً، قرحة المعدة، خصوصاً إذا كان يعاني المريض في الوقت نفسه من ألم في البطن. رابعاً، فتق الحجاب الحاجز، وتشمل أعراضه حرقة المعدة والسعال وضيق التنفس. ويرجع السعال إلى الجهاز الهضمي عند حدوثه أثناء أو بعد الطعام، أو إذا كان مصحوباً بصعوبة البلع والغثيان مع وجود طعم معدني في الفم.